فوندو. دبارة فوندو، كانكم كيفي انا مغرومين بالبيتنجالة باش تفرحوا بدبارة اليوم. اسمع، عسلامة. اهلا وسهلا، مرحبا. ça va؟ بيتنجالة اليوم donc. Alors اليوم باش نعملوا si on veut dire بيتنجالة محشية والا صبابط بيتنجالة، parce que la forme ça va être كيما البزاز، كيما حاجة. Alors on va prendre بيتنجالة selon le nombre اللي عندنا، 3، 4، 5، احنا وال nombre اللي عندنا. ناخذهم كعبتهم مش كبار برشا، متوسطين. ناخذوا، alors نعملوا نحطوهم، نحطوهم في اثنين بالطول، ومن بعد نحطوا لهم، ناخذوا la chair نتاعهم الداخلانيه هذيك، نقعروها بشوية بشويه، ونخليه quand même فما معناتها ما نقعروهاش على الاخر، ونحطوا لها شوية ملح وماء ونخليها نرجوها شوية هكاكا. ناخذوا هذيك la chair اللي خرجناها، نحطوها جيدة، نفرموها هكا بالسكينه، وناخذوا اللحم مفروم كيف احنا و le nombre اللي عندنا. en général يغرق même pas حتى اقل من نص. نطيبوه، نسوحوه ملح، فلفل اكحل، تابل، طيشه ثوم هكا écrasée والا râpée. ومن بعد ما هو نسيب الماء نتاعو، نحط له حتى شيء، لا ماء لا حتى شيء. ومن بعد كيف بدات شويه، ناخذ البتنجانه هذيك نحطوها معاه، ناخذ بصله صغيرونه نقصوها مفرومه جيدة بالكدا بالكدا، ناخذ معدنوس كيف نقصوه جيد، وكان نحبوا نزيدوا حبق pourquoi pas، ونقصوهم كلهم جيدين ونحطوهم على كل لحم ونكملوا la cuisson مع بعضهم. D'accord. Voilà، ومن بعد ناخذوا طماطم، كعبتين طماطم والا كعبه طماطم يزي، هذيك نرحيوها ونصبوها على اللحم هذاك. Alors entre-temps احنا déjà كما قلت لك طماطم رحيناها، نجموا ناخذوا احنا اكثر، حتى ستة سبعه، ناخذوا شوية منها نحطوها في اللحم هذاك، وطماطم اللي قاعدة الاخرى نحطوا لها شوية زيت، ملح، فلفل اكحل، شوية تابل، ونحطوها تطيب على الغاز وحدها. Alors طاب شكل اللحم هذاك، ناخذوا شوية البيبه نتاع خبز والا chapelure نحطوها في اللحم، ناخذوا جبن râpé عندنا اللي عندنا، واللي يحب شوية موتزاريلا donc on peut la râper هكاكا. ومن بعد احنا نشوفوا la consistance، ناخذوا que ce soit عظمه كاملة والا ناخذوا كان نص بركة والا نبيض بركة والا نجموا عظمه، باش يقعد انت la quantité. باش نعملوه ماهيش جارية التخفيف هذاك، ماهوش عاقل. نحطوا في البتنجان هذيك، نشفوها من الماء والملح اللي حطيناها، ناخذوها نعديوها، تبدا la sauce طايبه pratiquement، تنحات القوصيه، نجموا نرميو راهو كعبه واحد، كعبه هذيك الطماطم هذيك تنقص، ونجموا نحطوا فيها شوية هريسه عربي كان نحبوا. اي. نجموا نحطوا ورقة رند، voilà، اللي يحب bien sûr الموازين. نجموا نحطوا فلفل شايح، والحتى الواحد هذيك la farce نحطها حارة، نحط شوية هريسه pourquoi pas. Donc ناخذوا احنا من بعد ماعون qui va au four هذاك، نحطوا الصوص نتاعنا، نعبيو كعبه les moitiés هذوكم، نحطوهم، من بعد on gratine في ال four. في الاخر كي نحسوها احنا ذيك la chair بدات تطيب، ناخذوا شوية جبن ونحطوهم من فوق. هي احنا كنا خلينا فيها شوية بالكل، donc باش تصير un quart d'heure on va dire، باش تصير le temps اللحم هذاك يشد بعضه. ونحبوا نحطوا برشا فوقها الكل هكا، نغموها بالجبن فوق الكعبات بركة، نجموا معناتها حتى la sauce هكا تجي onctueuse وبنينه بالجبن. نجموا نعملوا معاها سواء مقرونة بيضاء بالزبده والا بالحبق والثوم، نجموا نعملوا معاها روز ابيض كان روز bien sûr. اه accompagnement. هكا هو ماكله نتاع الصيف، بنينه وخفيفه. Absolument، بنينه فاوحه وخفيفه. Merci beaucoup يا اسماء، à demain، à demain، merci. نقعدوا مع الموزيكا وراجعين بعد شوية مع رادار اخر.